موسى. نعم. قضية مزيانه. بخير، الله يبارك فيك. الناس يسالوا با موسى فين غابر، فين والله غابر. الا غبرنا هاد الايامات، راه شي شحال هادي ما تلينا نديروا لهم حتى فيديوهات، حتى الناس كيسولونا ياك ما غابر، ياك ما كاين باس. قلت لهم ودي حتى باس ما كاين. يسولونا الناس ياك ما مريض، ياك ما، وحنا عمل خدمة وعما هكو هكو صافي، وبنادم راه يتلوح هكو. ياك هما نعم. كيقول لك سير قابل قزبورك. ايه. انت دابا مقابل قزبورك. ها هو راه هذاك الشيء اللي تقولها هو تابعين، راه قال لك تبحر في تبوك لا يغلبوك. حنا عرفتونا مشينا لشي بلاصة اخرى ولا شي، راه حنا حرفتناها هي تابعينها، واللي هما اللي ما يقول شي حاجة يقولها. ياك الامور مزيانه بعدا، كلشي وبخير اللي بخير. بصحته يحمد الله ويشكر الله، يدلح على شي حاجه. والله القسم الا عنده الصحة ديالو وراحة البال، الله يدلح قلب على شي حاجه، راه هذيك هي الدنيا اللي عندك مزيانه. الحمد لله. كاع الحمد لله، ويتهلا في الصلاة ديالو، ويتهلا في الزكاة ديالو، واللي عنده شي حاجة يعطيها، واللي مريض الله يشافيه، وهكا نطلبوا الله تعالى. وهذا الشيء اللي كنقولوا للاخوان ديالنا. نعم، مليح با موسى. مليح ايه. ديال البلاد، ديال البلاد ياك. المليح والربطه ديال البلاد ايه، والمعدنوس وقزبر كما تعرفوا، راه من رمضان ما جينا لهنايا، وحنا جينا هنا الحي المحمدي، وانا ما لا تقولوا الحي المحمدي، تقولوا الدار البيضاء، راه حي المحمدي ديال ولاد تيمر. حي مباركة. حي مباركة صافي. الله يسخر با موسى. يلا السلام عليكم، شكرا.